كمان افريقي المغرب استضافة واستقبله، وجاء ايضا كمان ينكد وهذا كمان افريقية وجنسيات، حتى بس نؤكد للجميع انه لا، ليسوا كلهم مغاربه، ليس فيهم مغاربة بالفعل، وفيهم افارقه وفيهم تونسيين وليبيين وجزائريين ويمنيين، كما قال لي احد المسؤولين الامنيين هنا. هادو اليوم خاص يمشيو للحبس، مجموعة ديال السرقات. درنا جولة كمنظمه حقوقيه بصفتي كامين عام المنظمة المغربية لانصار محاربة الفساد. كنحملوا السيد الوكيل العام الى طلق هذه العصابه، باش اليوم نشوفوا رجال القوات العمومية كيتم الاعتداء عليهم حتى مفرقعات. بناء على بلاغ مشؤوم صادر من المخابرات الجزائريه. واليوم اي مواطن على الصعيد الوطني هذاك البلاغ الى غدا يتم الاعتقال ديالهم غير المشاركه. القانون الجنائي واضح، هذه رسالة للمواطنين. دعوات تحريضيه، اي واحد ساهم فيها غيتحمل المسؤولية ديالو التاريخية والقانونيه. علاش؟ حيت البلاد ديالنا عندنا الاعداء، وحنا مقبلين على كاس افريقيا وكاس العالم. ولكن خاصنا نعرفوا حنا اليوم خاصنا نكونوا مع البلاد ديالنا، مع سيدنا. اما بعض جمعيات حقوقيه اللي عندها التوجه ديالها انفصالي داخل ارض الوطن، ومن بينهم عزيز غالي. اليوم يجي عزيز غالي يحضر هنا يشوف التصرفات اللي داروا هاد العصابة اجراميه. هادو راه ماشي حراقه. الى سيد الوكيل العام طلقهم وداهم دار لهم ترحيل، يتحمل المسؤولية ديالو، ومازال عندنا التقرير. انتم كطالبوا باقصى العقوبات في حق هاد حنا لقينا السيد الوالي، السيد الوليدي ورسالة لواحد الخائن انفصالي محمد الراضي الليلي. الخائن خائن الوطن اللي بارك يدير مجموعة ديال التعاليق. اذا يعني وراء هاد مجموعة منهم، شوف، منهم ارجو انك تحدد لي، اسمح لي فضلك، حدد لي الجهات، تفضل، اسمح لي، اسمح لي. عطيتي البحث تصريح وبخص يا شريف. راه عندنا فيديو ديالك، الله يجزيك مرحبا، بخير. مرحبا بك. ما صاير يعرفوك شكون انت. نعرفوا حنا اليوم كندافع على المؤسسات، كندافعوا على البلاد ديالنا. باش نشوفوا رجال الامن، حنا كنا كنشوفوا رجال الامن وهما اللي كيديروا، ولينا نشوفوا بعض العصابة كيعتدوا على رجال الامن. وفينا هو عزيز غالي؟ فينا هي القوات العموميه؟ ها المواطن تسرقوا. فينا هما؟ فينا هو الانفصالي ديال الراضي، محمد الراضي الليلي؟ فينا هو الحاجب؟ فينا مجموعه؟ فينا هما المجموعة ديال الانفصال؟ البلاد واقفة بالرجال ديالها. حنا وراء القيادة سيدنا، كيبقى الشعار ديالنا الخالد والابدي، الله الوطن الملك. هنا ما كيبقى لا حقوق انسان لا والو قدام هذه العصابه. طيب، كيف غادي تتصرف الحكومة وسط هذا المشهد؟ شوف، دابا حنا كنا، دابا حنا ماشي في الحكومه. هي حكومة فاشله. شوف، حكومة فاشلة خاصها تمشي بحالها، خاص رئيس الحكومة يجي هنا. علاش كنا دائما كمنظمات حقوقيه كنطالبوا القوات العمومية تكون زيادة في الاجور؟ ياك ها هما واقفين، وقفوا معنا في كورونا، ديما هما واقفين، والوزارة في الرباط والناس هنا حاميين البلاد. شوف، البلاد ما تخافش السي خالد، عندها رجال ديالها، عندها المصالح، الامن الوطني، الدرك الملكي، سيد المدير العام كيدير مجهودات، سي حرامو الناس ديالوكا. حنا علاش كنوصلوا الرسالة لبعض المتربصين؟ لان البلاد ديالنا كاين المتربصين. كنأكد راه المخابرات الجزائرية راه تركتها قريحه، راه الانجازات اللي تحققت في هذه البلاد راه الناس راه ما مسروطاش ليهم.